يا جاء ربيع الأول فأضاءت لنا أيامنا بذكر طه المصطفى. يا رسول الله يا نور الهدى، يا رحمة للعالمين ومرتضى، في ذكرك القلب الحزين يسكن، وبالصلاة عليك روحي تطمئن. يا محمد يا حبيب الله يا خير الأنام وسيد الأنبياء. ربيع الأول زاد القلب نورا، وجعل الأرواح بالحب سرورا. اللهم صل وسلم على محمد ما أشرقت شمس وما. يا ربي زين قلوبنا بحبه، واجعل لنا نورا من هديه. يا طيبة المختار يا أرض الهدى، إليك تحن القلوب وتشتهي المدى. صلوا على خير البرية كلها، محمد المصطفى نور الهدى. ربيع الأول زاد القلب نورا، وجعل الأرواح بالحب سرورا. اللهم صل وسلم على محمد ما أشرقت شمس وما. يا رسول الله يا نور الهدى، يا رحمة للعالمين ومرتضى.